أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا. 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 الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما
وكان الله بكل شيء عليما. اللهم إنا نجعلك في نهورنا وشرهم، اللهم اكفنا شر من شر. وكان الله بكل شيء عليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. يا وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين
اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
ولسوف يعطيك ربك فترضى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى والليل إذا سجى والليل إذا سجى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله